عايزة أقول لكم بقى إن الصينية دي بتتقدم في أي مطعم مش أقل من 2000 جنيه. ولادي جايين فرحانين إن هم عاملين عليها عروض، والصينية بتتقدم ب1700 جنيه. قلت لهم وعلى إيه ده؟ أنا هعملها أحلى من المطاعم 100 ألف مرة، ومش هتكلفني 200 جنيه. بمناسبة رأس السنة يلا نعملها في البيت لولادنا، ونبهرهم كده ونأكلهم ونعيشهم جو المطاعم. معايا فرخة طبعا شقتها من النص كده، وغسلتها كويس جدا جدا، دقيق وملح وليمون، وعملت لها محلول نقع. تعالوا بقى نعمل التتبيلة. التتبيلة عندنا مية بصل، عندنا نص كوباية من الزيت، عندنا كوباية من الزبادي. انا هعمل تتبيلة هتكفي فرختين، انتوا لو عايزين تعملوا فرخة براحتكم. عندنا بقى التوابل بقى: معلقة كبيرة من الكركم، معلقة بصل بودر، توم بودر، معايا معلقة من البابريكا المدخنة أو البابريكا العادية، معايا شوية من الكزبرة الناشفة، شوية من البهارات بتاعة الفراخ أو بهارات مندي يكون أفضل، وفلفل أبيض أو فلفل أسود اللي موجود عندكم. وهنقلب الخليط ده كله مع بعضه. هنحط كمان شوية من القرفة، وهحط كمان شوية من القرنفل. لو عندك مطحون يبقى حلو قوي، ما عندكش مطحون حطي كده سليم زي ما انا حطيت. هنقلب التتبيلة دي كويس قوي قوي قوي، وما ننساش الملح طبعا نظبطه كويس. وهكون غسلة الفراخ بتاعتي ومصفياها في المصفى كويس لحد ما تتخلص من المية بتاعتها تماما. هنزلها بقى في التتبيلة كده. انا عاملة فرختين، الفرخة طبعا اسمها نصين من الظهر زي ما انتوا شايفين كده. وبعد كده بقى هسيبها تتبل بقى. يا ريت التتبيله دي تكون من بالليل تكون افضل، مش اقل من 3 4 ساعات كده في التتبيله لحد ما تشرب منها كويس قوي. هنلفها كده وهحطها بقى على رف التلاجة لحد بقى ايه ما نيجي نعملها. وتعالوا بقى علشان نحضر بعد كده باقي خطوات الوصفه. انا عندي بقى صينيه او طاجن او بايركس اللي عندك. انا هعمل كميه كبيره، يعني صينية كبيرة يعني. فأنا كان عندي الصينية دي كده دي ستانلس، فأنا خفت لحسن تلسع من تحت، فحطيت فيها ورقة فويل وورقة زبدة. بعد كده بقى عندي حلة على النار تسخن قوي، هنحط شوية زيت وقطعتين كده من الزبدة، أو لو عندك معلقة سمنة بلدي برضو حلوة قوي. هنحط عودين قرفة وليمون اللي هو اللومي، ورق لورا، حبهان. هنحط كمان قرنفل، وهنحط لو عندنا اليانسون النجمة ممكن نحط منه واحدة بيدي طعم حلو قوي. هنشوح بس الرز تشويحة. دول 3 كوبايات من الرز البسمتي طويل الحبة اللي هو الذهبي، نقحته نص ساعة وبعد كده صفيته من المية وشوحته زي ما انتوا شايفين كده. هنضيف عليه بصلة مبشورة وهنقلب. انا مش عايزه البصله لا تاخد لون ولا ريحتها تطلع، تشويحه بس كده. وهنجيب الصينيه بتاعتنا دي هنحط فيها الرز بتاعنا، وما ننساش نحط معاه لو عندنا كمون حب، نحط ربع معلقه من الكمون الحب. طبعا أنا برضو في تتبيله الفراخ حاطه فيها نص معلقه من الكمون المطحون. دول 3 كوبايات من الرز هياخدوا معايا 4 كوبايات ونص من الميه، طبعا ميه مغليه. وهنظبط الملح بتاعها. هنقلب كويس وندوق علشان لازم الرز يبقى مظبوط من البداية. هنحط بقى بودرة زعفران كده، يعني ممكن تحطيها دلوقتي وممكن تستني لما الرز يتشرب شوية علشان اللون بتاعه ياخد يبقى ملون، يبقى شوية أبيض وشوية أصفر كده يعني. بعد كده هنجيب شبكة وهنحطها كده وهنحط عليها الفراخ، أو نجيب ورقتين فويل ونحطهم فوق الصينية ونخرمها، وبعد كده نحط عليها الفراخ. انا حطيت قرن فلفل حامي فوق الرز، وبعد كده جبت طبق فيه فحمة وحطيت عليه شوية زيت، وعملت الخطوة دي عشان نديها ريحة الفحم عشان يبقى زي بتاع المطاعم بالظبط. طبعا احنا عارفين ان في المطاعم بيحطوه في فرن كده محفور في الارض وبيعملوا حاجات كده، فاحنا هنعمله في البيت صدقوني هيطلع بنفس الطعم ويمكن احلى كمان. انا مولعه الفرن، هدخل الصينيه دي بتاعتي في الفرن، وحطيت صينيه فيها الميه دي علشان توزع لي درجه الحراره كلها. انا بطلع الرز لما بيتشرب اقلبه تقليبه، واكشف على الفراخ علشان لو استوت تاخد بقى وش اللي هو اللون الحلو الاحمر اللي احنا بنشوفه ده.
وبس كده بيكون عندنا احلى مندي. بنغرفه بالشكل ده كده، والفراخ مستوية وريحتها تجنن وطعمها تجنن. والله العظيم عجبتهم جدا جدا. عايزة اقول لكم ان هي احلى من المطاعم 100 الف مرة. جربوها وابسطوا عيالكم في رأس السنة، وكل سنة وانتم طيبين.